دونك عسلامة الناس الكل، صح في بيتكم. مرحبا بكم في اللايف. دونك معانا اليوم مدام نهى. هاي صحة شربتكم. دي جي كرتاج. معانا زاد خليل اندومنتك ميكرز امباسادور. يب نسيوش بيان سور. معانا خليل ليد اس ام يو دي سي اس ام يو. بونجور عسلامة الناس الكل، صح شريفتك بكم أحوالك.
عايشك كيف الحمد لله. الحمد لله. معنا زاد أنس دي سي زيما. مرحبا بك أنس. وبيك عايشك عسلامة ناس كله صح شربتكم. يعطيك الصحة عايشك. ويوسف جي دي جي بيزيرت. عسلامة. عسلامة صح شربتكم مرحبا ميرسي صح. pour l'invitation. ميرسي عايشك. وفينالمون أنا باش نكون الموديراتور نتاعكم اليوم خالد دي سي ليد دي سي اسبري. شعبين شنو أحوالكم؟ Ça va, لاباس. confinement au Ramadan ou online events ou trainings, ça le fait, ça va. هكا هاو هذيك هي. هكا خليل شنو عامل؟ بون لو ميكس اليوم مع لي زيفينمون مع الريفيزيون اللي ما تفهمهاش كيفاش معناها مع كل شيء سي با مش اكسبيريونس معناها مش اكسبيريونس جربناها قبل سي اون بريمير بالنسبه لي. ouais. دونك فوالا حاجه من الحاجات اللي خلتنا نستكشفوا فما سكيلز اخرين زاد كانت موجوده فينا استكشفناها من غاز الكومبليمون هذا. دونك انس. الو انس. نسمع فيك خالد نسمع فيك خالد. دونك شو ما جديدك في الايامات هذي؟ والله يا خويا كان الناس الكل هيك انا كونفينمون وشادين الدار. نخرج مرة 4 ساعات انا كل مرة كيفاش حتى نتمشى شوية هيك قرابي وزيد سنة اني بي اف او مع ترمينال. انا بالحق الخدمة اني ما قصيتش الحقيقة في الخدمة. انا قعدت مكمل وكل شيء وهذه حاجة تتحسب لنا لان احنا جماعة الانفورماتيك بالحق بارابور للدومين الاخرين اللي هما الستاجات نتاعهم قصوا والا الخدمه نتاعهم قصر. هذه حاجه تتحسب لنا لينا بالباهي. دونك انا ديما دي رينيون ليني قاعد عملنا زاد ديزيفالمون ليني البريود اللي فاتت حتى نزيد نحكي بشويه فاهم ان شاء الله. ان شاء الله. قاعد معنا يوسف من جي دي جي بالضبط. ايه بون بالنسبة أنا كوميتون معناتها نخدم بون ريموت وورك كيما بريسك الناس الكل بون سافا كم اكسبيريونس مي جست في رمضان تعب شوية خاطر وقت معناتها النوم وكل شيء تبدل سينو تو فا بيان. بيان تري بيان. دونك كيما تعرفوا اللي دي سي اول مره تحل في العالم العربي في الريجيون مينا الكل. اللي هي حاجه مزيانه على الاخر وانيشيتيف مزيانه عملتها جوجل. دونك فما معناتها عندنا انس وخليل زاد هما لي فونداتور نتاع دونك من لي فونداتور نتاع دي سي في تونس. وبدينا معناتها من اول عباد كنا موتيفي وانتريسي بالحكايه هذه. باش نبدا نسالكم انتوما معناتها كيلكو كيسيون. باش نبدا مثلا كيفاش بديتوا كيفاش صنعتوا بدي سي وكيفاش ابليكيتوا باش تكونوا الليدز نتاع دي سي. نبداو بخليل. بون انا من الاول حبيت ندخل جي دي جي مي نوان بعثت لي فورمولير تو بي ذا ليد اوف وان اوف ذا دي اس سي سينس معناها بدات الحكايه وقتها معناها ما كناش في بالنا اللي تتلانسى الحكايه وكل شيء وي وير ثينكينغ اباوت ستودنت برانش حاجه هكا. من بعد جات حكايه دي اس سي قلنا علاش لا. دونك من غادي بدات الحكايه الكل. اي ابلايد معناها بالرسمي سي فاسيل انه يو ابلاي من بعد يعملوا لك ان انترفيو اتسترا معناها انا ديما نحب نقول للناس اللي اليوم تتفرج فينا خموا بالرسمي انكم يو ابلاي معناها خاطر برشا عباد تقول لك انا ما نجمش انا ما انا سي با فاسيل اني نشد كلوب اتسترا سورتو جوجل يسمعوا الاسم يقول لك صعيبه شويه معناها الحكايه. ما انا ننصح الناس الكل اليوم اللي يتفرجوا فينا واللي يسمعوا فينا بيان سور ننصحهم انهم بالرسمي يو نيد تو ثينك اباوت بلاينج خاطر اتس ا جيرني معناها انت مش من النهار الاول. اليوم انا نجم نحكي باسمي ونجم نحكي حتى نحكي عليكم انتم زوز ما نتصورش كيما بديتوا كيما خرجتوا معناها. دونك اتس ان اكسبيرينس اللي انت تتعلم منها برشا حاجات واللي حاجه لازمه اليوم انك انت يو تيك ذا تشالنج معناها حتى if you don't حتى if you don't think yourself you don't think اللي انت بالرسم تنجم تسلكها معناها. سي فري صحيح.
دونك وناس كيفاش كانت الاكسبيريونس نتاعك الاولى مع دي سي؟ باهي بالنسبه لي اني كنت البريزيدون تاع كلوب جوجل في ايزي مهديه ديجا عام ناول، ومعناها داخل في الكوميونيتي مع جي دي جي ماستير، وخدمت دي زيفالمون مع جي دي جي ماستير وجي دي جي سوسه. معناها ديجا عندي فكره على الكوميونيتيز كلهم تاع جوجل. دونك بعثوا لي زاد كيف جي دي جي ماستير وقتها، بعثوا لي اللين قالوا لي اذا كان تحب تعمر ولا حد فيكم يحب يعمر فك الفورمولار هكا، وحكاوا لي الحكايه بالباهي، وزادت حتى اني تعمقت فيها شنو هو الدي اس سي، شنو هو الحاجات اللي لازمنا نعملوهم، لي ليميت نتاعنا وكل شيء. دونك كما قال خليل بالضبط، معناها عمرت فيه، عملوا لنا اونتروتيان وكل شيء. والله عارف شنو نقول لك، بالنسبه لي اني كفاز تعديت بها نتاع اني نعمل اونتروتيان مع حد من شركه جوجل، ماهيش اي شركه كمان، معناها مش محقرنيه ولا حاجه في لي بو ديفلوبمون اللي عندنا لنا، ما يكون معناها مقارنه باللي بو ديفلوبمون اللي عندنا ولا الشركات اللي عندنا حاجه كبيره ياسر. يعني بصراحه ما كنتش نتصور روحي نهار مثلا نعمل اونتروتيان في جوجل، ولا معناها في مع انيشيتيف نتاع كلوب ولا حاجه كيما هيك. دونك بالحق اكسبيريونس مزيانه ياسر، والحاجات اللي ربحتهم بالباهي انه انا ديما قبل حتى ما الحقيقه حتى لتوا نراه الحكايه هذه، انه عندنا مشكله، ما العباد اللي تحب تخدم والعباد اللي تحب تعمل ديزيفالمون وتحب تتعلم وتحب تكون روحها بالباهي، ما فماش كوميونيتي واحده تلمنا، ما فماش بلاصه كهو تلمنا الناس كليك. يعني اني تو مثلا عرفت خليل، عرفت خالد، لقيتني وخليل ونهى، واليوم عرفت يوسف. بالحق وانا اتشرف ياسر معرفتكم. هذه حاجه محسوبه ياسر للدي اس سي، انك انت تعرف عباد كيفك تحب تخدم وتحب تعمل حاجه باهيه، تحب تنفع العباد، تحب مانيش عارف كوميونيكاسيون زاد تتعلمها، خاطر كوميونيكاسيون ياسر مهمه من معناها من جرة الكلوب ومن جرة الدي اس سي خاصه. تعلمتها الحكايه هذه بالباهي. اصلا حتى في حكايه الكونفينمون هذه لقيت روحي نجم تقولوا ديجا عندي اكسبيريونس في كل ريونيون اللي نحضروهم مع جوجل كوم دي اس سي ليدز. هكون ما تقولش عليهم تريننج للحاله اللي احنا فيها طو. يعني واحد قي روحه ديجا مستانس انه هو يعمل دي ريونيون اونلاين، قي روحه مستانس بانه هو يحكي مع عباد ما يعرفهمش، قي روحه يعرف كيفاش يوصل المعلومه ولو ماهوش يراه في انسان قدامه ولا حاجه. دونك اكسبيريونس طياره، وننصح اي واحد يحب يخدم ولا يحب يقدم يابليكي في الفورمولار هذا، على خاطر هي بالحق اكسبيريونس باقي نعاودها ياسر مزيانه. سي فغي. بون بالنسبه لي انا ما عندي مزيد عليكم، كل شيء قلتوه تبارك الله. بالنسبه لي انا كيف مادام لو هي اللي كانت سي غراس هي اللي عرفت حاجه اسمها جي دي جي ودي اس سي. دونك فوالا حاجه من الحاجات اللي تعلمتهم زاده في دي اس سي، كانوا تعلم كيفاش تحكي مع عباد ما تعرفهمش وكيفاش تدخل روحك وتخليك تحب اكثر الكوميونيتي هذيا وتتعلم برشا منها. دونك هذه حاجه من الحاجات اللي تعلمناها في دي اس سي. وتوا باش نسالوا مدام لو هي شنو هي بالضبط جي دي جي؟ Merci Khaled. أنا نحب نقول لكم que vraiment je suis fière de vous. على خاطر vraiment je me rappelle très bien. Bon à part Khaled اللي c'était mon étudiant اللي ديما نقولها معناتها هذيا. Oui معناتها là où je vais نقول Khaled c'était mon étudiant. Khalil aussi عرفنا بعضنا في الديفيس وكان يحضر les événements نتاع جي دي جي. c'est une fierté pour moi. معناتها personnellement je suis très contente. GDG au fait c'est les Google Developer Group اللي هما ils sont éparpillés partout dans le monde. معناتها فما في الريجيون منا، فما في تونس. تونس عندنا جي دي جي بنزرت، جي دي جي كارتاج، جي دي جي مستير، جي دي جي سوسة، جي دي جي بيجا، جي دي جي منوبة. الحاجة الباهية اللي on est lié directement à Google et on organise des formations et des événements pour disons introduire les gens باش يتعلموا les technologies نتاع Google وحتى non Google. معناتها فما on a beaucoup aussi de trainings pour les développeurs, pour les designers, etc. العباد اللي تحب تتعلم en général. On est ouvert aussi aux propositions des gens qui ont peut-être
qui cherchent des formations bien précises, etc. Donc, ديما نقول معناتها contactez-nous sur GDG Carthage, معناتها principalement. وفما une autre communauté اللي هي liée à GDG اللي هي Women Tech Makers, dont je suis ambassadrice. C'est pour promouvoir aussi et to empower women في le domaine de la technologie partout dans le monde. Donc, on est soutenu par Google, chose qui est très bien, qui nous donne beaucoup de confiance aussi. Et هما يشوفوا فينا فاش قاعدين نعملوا, ils sont en train de nous encourager, disant que voilà, معناتها les communautés de GDG كانوا مخالطين entre des professionnels et des étudiants. تويكا فما les DSCs اللي هما principalement des étudiants, يزيدوا يحكيوا لكم عليهم our DSC leads, واللي كل عام تنجموا تبوستيليو to become DSC lead. وي ديجا قاعدين ديجا باش نفكر في البوان هذايا. راهو الريكروتمون نتاع الدي سي جدد, دي سي ليد جدد, راهو يفاوضوا. دونك مدام نوهي حط لنا في الكومنت سامون Yes, I just shared this. Yes. ميرسي بوكو. دونك الجماعه يتفرجوا فينا يمشيوا توا تلقاو اليوم, تدخلوا تلقاو ان بوطون غاديك فيه بكام ليد ولا ليد دي سي. هاني باش نحط معاكم الاكرام تاعي. دونك تمشيو تنزلوا على ليد دي سي, يتحل لكم الباج هذيا, تمشيو بكام ليد وتعملوا الفورم هذايا. دونك ماذا بيكم تاخذوا وقتكم وتعملوا الفورم هذايا في عقلكم وبالكدا. راهو الشاك ديتي اللي تحطوه في الفورم هذايا باش ياخذوه كونسيديراسيون. صحيح ولا لا خليل؟ بون بيان سور معناها نتصور اي فورمولير ديما شي ثابتوا عليك, مي الحاجه الامبورطونت راهو ما تفجعش كي تلقى 1 مينيت فيديو. معناها انا تو بي كلير اشتقى فما 1 مينيت فيديو شو يقولوا عملوها هبطوا سور يوتيوب اتسيتيرا اتسيتيرا. برشا عباد ساعات تحسها معناها تتبلانتا كي تقول لها 1 مينيت فيديو, مي كونوا انا ننصحكم انكم ما تتفاجئوش, راهو حاجه سهله على الاخر. معناها انا نذكر عملنا الفيديو اللي عملته جوست معناها قبل ما نمشي للفيونساي تاع بنت خالي, معناها جوست مره بركه وان شوت هبطها والسلام, قلت ما عادش نغزر له الفيديو هذاك. دونك معناها ما تاخذوهاش كوم كونترانت. هذه الحاجه الاولى. حتى معناها ما فما حتى مشكل, معناها حتى كان جا الفيديو مش هو سافا ابليكي بيه. معناها في الاخر هما شي يعاودوا يعملوا لك انترفيو, شو يسالوك كيلك كيستيون, شنو بالضبط علاش تحب يو ابلاي فور ليد, do you know what is DSC etc etc. دونك معناها نحن تو بور لو ما قاعدين نحضروا فيكم معناها حتى لي كيستيون هذوما معناها تنجموا تاخذوها بالطريقه هذيا معناها. انس نعم. كيفاش عملت انت في الابليكيشن نتاعك؟ بالنسبه للابليكاسيون اللي عملوها وصلتني الحقيقه ما فيهاش الفيديو وقتها, مش عارف هي بيدها ولا معناها عمرها خليل ولا لا. مي الحاجات اللي نتفكر ركزت عليهم برشا ولقيتهم معناها سالوا عليهم قداش من مره, انه مثال انت عملتش تريننج للعباد قبل, يعني قريتش عباد حاجه, دخلتش في كلوبات, فماش معناها عندكش اكسبيريونس في الفي اسوسياتيف كما نقولوا. دونك انا ديجا عندي اكسبيريونس, انا عملت قبل وركشوب في الانستيتيوت نتاعنا, عملت وركشوب نتاع جافا, ديجا نشارك برشا في الفي اسوسياتيف كلكو سوا الكلوب نتاعنا ولا دي كلوب اخرين, حضرت حتى مع دي كلوب اخرين, حضرت في فاكات اخرين في برشا ايفينمونات. دونك هي الحاجات اكثر اللي ركزت عليها, وركزت زاد باش نكتب باللونجلي, خاطر اللونجلي كما هذه حاجه لازمه باش نقولوها, انه اللونجلي هي اللونج الاولى في العالم مجمع, واللونج الا حتى كي باش تعمل معاهم دي ريونيون ولا حاجه تلقاهم صحيح يحكيوا معاك بالعربي, اما هيك فما كلام بالانجلي ويحبوك انت يديلك تكون تحكي انجلي, على خاطر من بعد باش يدخلوك في البلاتفورم ولا فيها الليدز الكل ولا فيها الكوميونتي بصفه عامه. دونك الناس هذوما باش يكونوا من العالم مجمع, ما تنجمش انت تمشي تحكي معاه بالعربي ولا بالفرنسي. دونك اللونج اوفيسيال تنجم تقول هي الانجلي, هاك علاش هيك ركزت عليها.
وهكا ومن بعد تالي تعدينا ليتاب اللي من بعدها كي وصلت معناها انه اني اكسبتي في السيليكسيون الاولى حسب الفورمولا. Ouais, très très bien. باهي فما توا باش نحكيو شوية حكينا على الفورمولير وكيفاش نعمل نابليكي وشنو يكون الديت. دونك ما تنساوش العباد يتفرجوا زيد نعاودلكم غدوة آخر نهار باش تابليكيو، وعلاش ليه إن شاء الله تكونوا زادا نتوما الليدز نتاع دي سيز في العوام الجاية. باش نتعداو توا نحكيو شوية على لي زيفينتس اللي نتاع دي اس سي و جي دي جي. باش نبداو بالايفنت نتاع جي دي جي، واكثر ايفنت معروف اللي هو الدي فيست. كان نجم يوسف تحكي لنا شويه على الاجواء نتاع الدي فيست وشنو تعملوا بالضبط في دي فيست؟ اوكي باهي. انا ممبر جي دي جي دوبوي 2014 من اول من اول اللي جيت. الو الو وي نسمع فيك. نسمع فيك. اوكي. دونك انا ممبر جي دي جي دوبوي 2014. هو جي دي جي بنزرت بريسك بدينا من 2013 في الكوميونيتي في الجوجل كوميونيتي. دونك اول ايفينمون اول عملناه سيتي معناتها جوجل جي دي جي دي فيست 2014 في بنزرت. دونك دي فيست هو one of the biggest جوجل جي دي جي كوميونيتي اللي يصير انيوالمون كل عام ما بين بريود سبتمبر حتى ديسمبر. دونك وين يتقابلوا لي ديف والتيك جوروز والديزاينرز ويوزر اكسبيرينس ديزاينرز تو سكي معناتها تيك كوميونيتي باش سيلبريت تيك تيك نيوز تيك يعملوا ورك شوبس هاكاثونز اكسترا. دونك يبارتاجيو شنو هما لي نوفو برودوي جوجل اللي لانسيتهم سواء في الفيرسيون بيتا ولا في الفيرسيون فينال. شنو هما لي اوبورتونيتيز اللي تعطيهم جوجل كوميتون معناتها كوميتون بور لي étudiants ou bien les professionnels والا كوم معناتها دي ستاجير. فوالا دونك فما معناتها ميتينغ مع الومن تيك ميكرز اللي هي معناتها تشابتر من جي دي جي اللي هي تحب تبوشي الومن باش ينتجريو رواحهم في التك في التك سوسايتي. فوالا دونك عملنا اكثر من 2014 حتى توا عملنا يمكن اكثر من سيف ذا سيز ذا فيست من 50 ولا 60 ايفينمون معناتها في بنزرت بيسكلي وفي تونسي كل مع بارت جول ديفلوبرز كوميونيتي. ميرسي بوكو. تري تري بيان. دونك شنو هو المشاكل اللي يعرضوكم ولا نجم نقولوا الكوميونيتي شنو تحسوها ناقصه في الدومين نتاع التكنولوجيا؟ به بالنسبه جوستومون الفما انا راه معناتها بيرسونيلمون الاكثر حاجه هي الانيشيتيف نتاع سورتو لي زيتيديون يعودوا في لي زاني معناتها الاولى نتاعهم ديما ما يحسوا روحهم مازالوا معناتها في الانفيرونمون نتاع الليسي انه كل شيء معناتها يكونوا معناتها يكونوا معناتها دي ممبر باسيف. دونك انا نرى معناتها من اكثر الحاجات اللي students have to معناتها ما لازم ياخذوا الانيشيتيف ويدخلوا في التيك سوسايتي معناتها ويحاولوا باش يهوستيو ايفنتس. دونك هذه اكثر من اكثر الحاجات اللي لاحظتها. ثاني حاجه يمكن لاحظتها بون بالنسبه مازلت معناتها المونتاليتي نتاع التيك ايفنتس ماهيش معناتها اللي معناتها قويه برشا في بون نحكي في ليزاني اللي اول بدينا وقت 2013 2014 معناتها بليز او ما كانتش اللي طياره معناتها بون تو سافا معناتها تحسنت بكدا فما دي سبونسرز وكل شيء. اما معناتها يلزم لهنا معناتها لابيل لي زونتربريز بريفي ولي زونتربريز ايتاتيك بليف ان معناتها ان تيك سوسايتي واعطيهم معناتها سبونسرينغ باش يهوستيو الايفنتس بتاعهم خاطر كمان معناتها فما دي كو معناتها نتاع الاورغانيزاسيون وكل شيء. وفوالا وهذا معناتها بيسكلي الحاجتين معناتها اللي لاحظتهم في معناتها في الاكسبيريونس نتاعي مع الاورغانيزاسيون تاع لي زيفينمون. اي ميرسي. باهي دونك معناتها الايفينمون اللي معروفه بالجي نتاعهم
دايوغ اي هاك زاد كان خدموا عليه دي جي دي جي من تونس دونك ياو كنت نجم نحكي عليه مادام هيك فيو كو انت معاهم الحكايه هذي. Oui, l'IAI-Hack Tunisia, c'était le plus grand hackathon de machine learning في la région MENA et dans le monde. Au fait, il a été organisé par Google et principalement le GDG في تونس ou Instadeep, qui est la start-up par excellence de machine learning en Nord d'Afrique. Donc, ça a regroupé plus que 1100 participants. جيونا من الجزائر، من مصر، من السعودية، من المغرب، من بحرين، جيونا من عمان aussi. Donc bon تحضير bien sûr معناتها لازم برشا معناتها organisation des partenaires etc. La fierté c'est que ça a été fait. Bien sûr عندنا زاده aussi les DSCs اللي شاركوا معنا معناتها الفولونتيرز. Ben c'était une fierté. حابين السنه نعاودو mais bon avec les conditions actuelles peut-être que we will do un online hackathon. مازال معناتها on va planifier ceci et l'annoncer. Donc voilà, principalement c'est ça. Merci beaucoup. Donc, هذوما les événements اللي يصيروا أكثر اللي هما généralement يكونوا محلولين على الكوميونيتي كاملة que soit professionnel ماهمش professionnel عباد ما عندهم حتى فكرة على الدومين نتاع الاي تي ويحبوا يتعلموا. par contre مازلنا ما نعرفوش شنو لي زاكتيفيتي اللي يعملوهم في دي سي. دونك باش نسألك خليل شنو تعملوا في دي سي بالضبط؟ En fait, DSC, c'est أكثر الكوميونيتي نتاع l'université نتاعك. Donc, Google, si on résume, عاملة deux, disons, projets ولا deux communautés. GDG اللي هو أكثر la région, donc la communauté أكثر تلم la région. Et la communauté DSC, c'est أكثر l'université. Donc, c'est أكثر undergraduate students. Donc c'est ça معناها اكثر ce sont des étudiants. Du coup معناها اكثر les événements تاعنا الفوكس نتاعهم هما students mainly. pour le moment اللي خدمنا على training sessions, workshops. There is like the competition اللي solution challenge نتاع جوجل. donc one of the teams معناها فما ايكيب بركه بارتيسيبيت من تونس كانت من SMU. donc من الكلوب نتاعنا. donc الفكره انه how to support students to build their projects, to learn new skills, technical skills like machine learning etc. bon نحن الحاجه اللي ساعدتنا ما ساعدتناش مي توا اكثر دي اس سي توا واكثر. دونك الخدمه تاعنا تخصصت في لو كونفينمون مي حاولنا ان نبدلوا شوي. دونك مشينا اونلاين ديريكتومون. دونك قلبنا كل شيء. اور توركس ولاو اونلاين, اور وركشوبس ار اونلاين اتسيترا. دونك توا الفوكس ولا كيفاش هذا الكل اللي خدمناه من قبل معناها ردوه اونلاين. the goal mainly ولينا معناها توا ما نعرفش انا نحكي حتى ديما باسمكم ساعات هكا وانا كمان غلط قولوا لي ليه. en fait توا اكثر اس دي اس سي اس ام يو بدلنا الجول نتاعنا معناها توا اوكي نخدموا على اليونيفرسيتي نتاعنا وكل شيء. اما البيوت زاد انا نخدموا على الكوميونيتي خاطر اليوم ما فماش برشا دي كلوب قاعدين يخدموا اونلاين. معناها اليوم اكثر ولينا از كوميونيتي معناها نعاونوا العباد حتى في ديارهم. معناها ما عادش اكثر. وي دونت ثينك اللي اليوم مثلا اليوم اسبري نحن نبارطاجيو ليفينمون نتاعها هو نبارطاجيو لنا كل شيء خاطر فما عباد في ديارها برسم يحبوا يتعلموا حاجه جديده مش لاقين كيفاش. وي ار كوميونيتي في الاخر دونك نعاونوا بعضنا. دونك سي كو سومو دو سا. دونك بعد الكونفينمون خدمنا على تو ميجر ايفنتس اللي هما كانوا sort of unique in the MENA region اللي هما the career fairs. Donc عملنا online career fair. It was in partnership with GDG Carthage مع فابسكي Open Startup Tunisia
Facebook Developer Circle. Donc the goal can mainly to match students with internships. خاطر one of the problem was اللي اليوم برشا students مش ملاقيين السمر internships نتاعهم pour la raison انه pour la simple raison اللي هما تاو ما ينجموش معناها. Donc we try to match them. ومن بعد عملنا نفس الفيرسيون ما عملناها اكثر for our university. هذا ديما نحكي معناها ديما نحاولوا وي ميكس معناها الكوميونتي نتاعنا ديما قعدنا مركزين عليها مي وين طون علاش لا ما نعاونوش عباد اخرين معناها اللي هما ما عندهمش اكسي معناها اللي هما ما عندهمش دي كلوب خدموا على شيء هذا اتسيتيرا. دونك تو بور لو مون هذا باش نعملوا اون انونسي دي سيري دو ورك شوب مع داتا كولا اللي تو بدينا فيهم معناها. دونك هذا جروسو مودو واش حابين نعملوا. انا حبيت نلخص شويه اللي عملناه خاطر كان ميكس لايك تقول بيفور ابوكاليبس وبعد ابوكاليبس. دونك هذه الفكره معناها بيفور كوفيد 19 وافتر كوفيد 19. This what we did. بدلنا برشا معناها حاولنا ان نكونوا مع الموجه هذه نتاع الكوفيد 19. توا رجعنا اكثر للايفنتس نتاعنا الورك شوبس اتسيترا اتسيترا. فوالا دونك تلقاو لي ورك شوب نتاعكم يهبطوا لايف على الباج نتاعكم والباج نتاعك احنا زاد. انت خالد بليز احكي لنا شويه على ليزيفينمون انتم تعملوا فيهم دي اس سي اس بري السو. دونك فوالا احنا بالنسبه لنا احنا كيف نعملوا نشوفوا الكوميونيتي شنو تستحق شنو التكنولوجيا اللي تحب عليها والناقصه ما عندهاش فيها فورماسيون باهيه. دونك نحاولوا نشوفوا مع التكنيكالز نتاعنا معنا لي ممبر التكنيكال ممبرز هما زاد دي ستوديون في سبري زاد. دونك يحضروا الكور نتاعهم ويجيو معناتها يعملوا السيشنز نتاعهم والورك شوبس نتاعهم للعباد اللي انتريسي في التكنولوجيا اللي هما يحبوا عليها ديجا. وابار ذاك عملنا هاكاثون اللي هو الهاش كود. دونك هي كومبيتيسيون بروغراماتيف تاع جوجل المره وقطعنا نفكر تيم ديتاسي ذولي من 10 الاولانيين في تونس من اسبري زد. دونك فوالا وكما قال خليل الاكثر ولا لي زيمون نعملوهم كلهم نعملوهم على donc voilà. Nice. Donc vous faites aussi des trainings online, des sessions online avec les conditions qu'on a. Déjà نهار حد عنا session. أو كنا نعمل publicité message. Donc suivez DSI Esprit, DSI SMU. L'avantage aussi que les communautés كلهم يخدموا مع بعضهم في تونس et on essaie de diversifier ceci pour plus d'impact par rapport à tout. Anas? Oui, madame, نسمع فيك. Hello again. Donc, est-ce que tu peux aussi nous parler de l'expérience de DSI comme un peu avec les conditions actuelles? Par exemple, نجم تعملوا des événements online voilà, vous avez des plannings par rapport à البريد الجاية parce que مازلنا راهو شوية مانيش باش نرجعوا directement pour les événements اللي كنا نعملوا فيهم. Donc, est-ce que vous avez des plannings, etc.? باهي نحكيكم قبل على الحاجات اللي عملناهم سير تيران معنا ليزيفينمون فيزيك. نظمنا ترينينغز في الانستيتيوت نتاعنا. عملنا الدافست مع جوجل كلوب في ايزي مستير في سوسه مع جي دي جي سوسه وجي دي جي مستير. كان ايفينمون الحقيقه مع كبير برشا وتعدى مزيان بالباهي. في دي كونفيرونس في دي وركشوب نمبر كبير برشا نتاع العباد اللي حضروا وكي حاجه بالحق فرحتنا بالباهي. حاجه اخرى زاد خدمنا توا بنحكيك على البريود نتاع الكونفينمون وكل شيء. معناها كي العباد الكل كان ما نجمناش نخدموا حتى شيء سير تيران. دونك ولينا نعملوا حاجات اون ليني. عملنا ايفينمون الايامات اللي فاتت اللي هو الايم ريماركبل مع جي دي جي ماستير. عملنا فيه دي كونفيرونس 3 كونفيرونس و3 وركشوب صار اون ليني. يمكن المشاكل اللي عرضتنا شويه هي كونيكسيون. معناها ساعات كيما تعرف العباد الكوليكات او شاد ديارها وديما كونيكسيون او بتليفونها او بي سي. دونك هي المشاكل اللي قلقتنا شويه. كيف زاد في البريود اللي في وسط العام انا قاعدين نقراو نظمنا الهاش كود اللي هي كومبيتيسيون نحكي عليها ديجا خالد هيك.
كهو معناها تو بالنسبة للحاجات الجاية، أنا ديجا معناها هبطنا عملنا شان يوتيوب عملنا شان يوتيوب معناها تاع الكلوب، قاعدين يهبطوا فيها الجماعة، قاعدين يهبطوا في دي فيديو حتى توتوريالز على اللونغرسي معناها حتى النيفو اللي ماهوش افونسي معناها كيما نقولوا بيجنر، أنا حتى هكما قاعدين نقراو لهم في حسابهم. غير هيك ديجا قاعدين نبرمجوا في حاجات أخرين إن شاء الله الأيامات الجاية، تلقاوهم بالطبيعة على البروجي متاعنا، وان شاء الله علاش لا ما ننظموا حاجه مع بعضنا. ديجا حكيت اني وخليل وخالد معناها قلنا ننظموا ايفينمون مع بعضنا يكونوا اونلاين نعملوا حاجه مزيانه. في الاخر احنا كوميونيتي معناها حتى الشركه بيدها جوجل معناها كيف نحكيو معاها تقولنا كولابوراسيون معناها دبروا ريوسكم اخذوا مع اللي تحبوا، المهم في الاخر انتم تنفعوا في العباد ما غير مشاكل لا حتى شيء، وعباد بطبيعتها معناها تخدم في حاجه مزيانه دونك ماكش باش تلقى قلق ولا حاجه. معناني واحد من الناس مثلا ما يقلقنيش باش نخدم مع خالد ولا باش نخدم مع خليل ولا مع حتى دي كلوب اخرين، ما عنديش حتى مشكل، المهم تكون خدمه مزيانه العباد تستنفع وكهو. Tout à fait. هو الكلام هذا اللي encourageant علاش pour الناس اللي يحبوا يدخلوا جدد ويعملوا لي كلوب دي اسيز، راهو معناتها ما تخافوش من مش باش تلقاو روحكم وحدكم. احنا pourquoi on fait les sessions هذوما c'est pour dire que on est ensemble، راهو on encourage نتعاونوا معناتها وفات خليل ولا خالد ولا اي واحد من حتى معناتها البنات اللي هما qui sont membres avec eux à tout moment راهو يبعثوا لنا دي ميساج يقولوا لنا we need this we need that، شنو كيفاش نجموا نعملوا هذيا. حتى احنا بيدنا معناتها الجي دي جي خاطر بون فما حاجات نعرفوهم، فما حاجات لازمنا شكون معانا باش الكوميونيتي تكبر اتسيتيرا. بيه on va passer à aux most frequent questions اللي هما qui sont toujours demandés par les gens qui veulent intégrer DSC ou they want to apply. فما سؤال يتعاود اللي هو تو احنا DSC الكلاب باش نحلوه في الفاكولتي، donc est-ce que on va créer un bureau ou pas et quels sont les postes disponibles. معناتها اللي يجي يحل الفورم باش يلقى par exemple حاجه des informations à mettre، est-ce qu'ils doivent mettre ceci ou pas aussi. Donc Khaled si tu veux. دونك باش تحل دي سي يلزمك بيان سور البيرو نتاعك، او بون احنا ما نسميوهوش في دي سي نسميوهوش بيرو بلوتو نسميوه الكورتي نتاعك. هذه التصويره اللي تو قاعدين نشوفوا فيها هي اكثر حاجه تلخص اليارشي نتاع دي سي. دونك باش تكون عندك بيان سور لو ليد الدي سي ليد اللي هو باش يكون الانترميديير اونتر الكوميونيتي اللي هو فيها والجوجل ديفلوبرز، باش يكون موجود معاه زاد الادفايزر من الفاكولتي. نعرفش هذايا كل يونيفرسيتي كيفاش البوليسي نتاعها تختار ان ريبريزونطون جينيرالمون يكون ان بروف باش يكون هو الانترميديير ما بين الادمينستراسيون نتاع الفاكولتي والكلوب نتاع دي سي. فما زاد الكورتي مقسم على التكنيكال والنون تكنيكال. التكنيكالز هما الستودنتس اللي عندهم سكيلز في التكنولوجي معينه، جينيرالمون يكونوا جماعه معناتها ادفانسد شوي. بار اكزومبل في سبي احنا ناخذوا جماعه 4 و 3 اللي هما ديجا معناتها عندهم سبيسياليتي، وهما جينيرالمون باش يعطيو هما لي فورماسيون للممبرز باش يعملوا هما لي فورماسيون. وفما النون تكنيكالز هما مقسمين اونتر الجماعه اللي هي تو سكي ميديا وكرياتيفيتيز وكل شيء ذاكم الكل، الريزو سوسيو والكرياسيون تاع لي زافيش وكل شيء، والجماعه اللي يفكسوا على البارتنرشيبس والبروجرامز. دونك مثلا احنا باش نعملوا وركشوب في حاجه ما لقيناش شكون في الفاك عنده عليها فكره، دونك مانيش نقعدوا هكاكا باش نمشيو نشوفوا عباد اخرين يجيو يعاونونا في الحكايه هذه. دونك هما باش يمشيو يحكيو مع البيرسون هذاك ولا يفكسوا على البيرسون هذاك. فما بيان سور معناتها هذايا بون غوسو مودو هي الهيرارشي. احنا زدنا شويه شكون اللي هي بالاغاش وشكون اللي هي بتوسكي
شنو نسحقوا لو جور جي نتاع ليفينمون فهمتني دونك فوالا هذاك هو اللي حكيت. Très bien. On a aussi d'autres questions qui sont toujours posées. Les Hoa, comment et quand on peut intégrer de nouveaux membres dans notre club معناتها بعد ما تعملوا الفورم etc. Est-ce que قبل ولا من بعد comment ça se passe réellement bon si l'un de vous il peut répondre à cette question. بون جاوبني ما عرفش اي vas-y خليل. دونك الفكره الكل انه من الاول انا الحقيقه مثلا ما كانش عندي كور تيم من الاول معناها كنت نخمم انه فما عباد هذوك لازم نكلمهم ما كانش عندي كور تيم بور لا سامبل ريزون كنت نستنى في الابليكيشن اللي متوفى دين يقبلوني بعد نقول هاي هات نعمل كور تيم معناها قلت هات ناخذ ستيب باي ستيب الحكايه دونك one of the things اللي I need to mention اللي تنجم تدخل معناها عباد from any background معناها نحن كان نحكيو على SMU have like business و engineering معنا عباد من البيزنس سكول معنا عباد من engineering معناها ما لازمش تخمم ياسر معناها تخممش انه انت جوست خاطر هو يقرا انفورماتيك ولا يقرا ديزاين معناها هذاك هو العبد اللي حب يدخل دي اس سي. لا بار كونتر تنجم تلقى برشا عباد اللي هم مش هم معناها ils sont intéressés انهم يعرفوا ils sont intéressés انهم يتعلموا حاجات وكما قال خالد معناها راه فما تكنيكال اند نون تكنيكال دونك الحاجه الباهيه انه حتى عباد اللي يدخلوا من الاول يكونوا نون تكنيكال هذوك ينجموا يوليو غدوه تكنيكال معناها هذيك الحاجه الباهيه انه نجموا نلقاوها. نحن مثلا من الاول حتى الجروب اللي كان فيه بريسك 30 عبد هذوما بالسياسه ولا يمشي تكنيكال ما كانوش من الاول تكنيكال ياسر دونك ديما معناها انت ميك شور انه ما فما حتى مشكله معناها ديما نقول ان الناس الكل ديما تتعلم مع بعضها ولنا معناها اتس جيرني اللي انت تنجموا تتعلموا فيها معناها الكلكم وبعضكم as a group of people. Yes, great. Il y a une autre question. Est-ce qu'on doit avoir un local dans notre université qui peut... Est-ce que... Non, je sais pas, Ntouma Khalil ou Khaled ou Anas, est-ce que vous avez trouvé une difficulté par rapport à ça? Bon, لا حتى شيء. أنس بالنسبه للوكال مادام خلينا في المساء اسكو تحكي معناها سال دو ريونيون مثال ولا البلاصه اللي باش نعملوا فيها ليفينمون تاعنا ولا حاجه؟ هو جينيرالمون معناتها باش يحلوا ان كلوب في يونيفرسيتي يقول لك لازمنا اون سال تاعنا احنا اللي باش نتقابلوا فيها pour les réunions pour les formations etc. C'est une question qui est posée par des gens qui veulent postuler في DSI donc est-ce que c'est indispensable ولا est-ce que l'université تنجم كل مرة تعطيكم une salle وكل معناتها comment ça se passe réellement dans les universités معناتها pour bénéficier d'espace pour bénéficier de matériel معناتها et tout. فهمتك. بالنسبه لنا احنا نقول لك قبل على حكايه السال دو ريونيون الانستيتيو معنا نتاعنا ديجا عطيتنا سال دو ريونيون من بعد لي استحقوها في حاجات اخرى دونك سكروها مي نحب نقول حاجه انه معناها في الاخر الكور تيم والليدر وكل شيء معناها هما سوسون دي زيتيديون ماهيش مشكله في تتلاقاو في صال ولا تتلاقاو مش عارف حتى في قهوه في الاخر بكل المهم تتلاقاو الناس كلها باش يصير برين ستورمينغ ولا باش تنظموا ايفينمون يعني حكايه اللوكال هذه ماهيش مشكله الحق ما تقلقش جمله. وبالنسبه اللي صار اللي عملنا فيهم لي فورماسيون تاعنا كل شيء والماتريال كل مره نمشيو مثال احنا كما نقولوا عندنا ايفينمون باش يحضروا لنا 40 بيرسون اذا كان حاجتنا 40 بيرسون كهو نوليو نمشيو نطلبوا من الاداره ناخذوا معناها نعطيهم دوموند في سال تهز 40 بيرسون كيف ناخذوا داتا شو من عندهم هما يعني الماتريال هكا كل ما نشريوش من جيابنا ولا نمشيو نسلفوهم عند حد اخر الاداره نتاعنا هي اللي توفر لنا الشيء هكا كل واذا كان حاجتنا بنمبر كبير معناها عندنا برشا عباد باش يحضروا كل شيء نطلبوا اون في يعني حكايه اللوكال هذه ولا الصال اللي باش تعمل فيها الايفينمون تاعك ما تقلقش معناها غير
معناها فوالا واحد يعمر توا باش يابليكي في الفورم، من غير ما تقعد تقرا لها في حساب وتخمم لها شنو باش نعمل وكيفاش وما عندناش صالات، اللي هو على الانستيتيو نتاعك تنجم تعاونك في الحاجة هذه وتوفر لك وتعطيك. ما ماهيش حاجة إلا باش توقف على خاطرها، وإلا ما تبليكيش على خاطرها وتخسر أنت والعباد اللي معاك إكسبيريونس كيما هيك. فوالا تو افي. معناتها زاد نحب نقول اللي معناتها لاكسي aux universités ماهوش صعيب dans le sens où par exemple même احنا les GDG quand on voulait faire des événements voilà des formations etc c'était très facile علاش على خاطر les universités ils sont en train de chercher ce genre de d'événements et de formations pour les étudiants en général donc معناتها il faut pas معناتها واحد يعمل منها مشكلة الحكاية. Voilà. Donc, Khaled ou Khalil, vous voulez rajouter quelque chose par rapport à ça? جوست نعقب انا على كلام انس. ان فيت اليوم ما بهالكريز هذيا فهمنا اللي معناها اليوم اللوكال ولا اللي هو ما عادش مش حاجه اوسي امبورطونت معناها. فوالا هاو اليوم قاعدين نعملوا في ايفينمون ونحن في ديارنا، هاو قاعدين نعملوا في دي ميتينغ واحنا في الديار. نحن من قبل بدينا فيه شيء هذايا، اما اليوم سي اون اوبليغاسيون معناها. اليوم حتى بعد ما نرجعوا وكل شيء في الاخر تولي سي اون توندونس انه تصير دي ايفينمون اون لين. دونك ديما معناها توا ولات اقل المشكله هذايا معناها. هذا لي زاسوسياسيون تاع قبل ولازمنا لوكال ولازمنا درسنا ما عادش بالطريقه هذايا. دونك يسوفي انكم انتم لميتوا بعضكم معناها حتى كان قالت لكم الفرق جاو كونتر ولا حاجه تنجم فولونسي اوترومون. Tout à fait. D'accord. بلا جيست نحب نزيد حاجة على كلام خليل. Oui. حتى الدولة بيدها توا قاعدة توفر في حاجات للإدارات مع دي سيرفيس ولا دي برودوي اللي باش ينجموا يخدموا بهم اون ليني. يعني الدولة بيدها ولات فاهمة انه الخدمة اون ليني وحكاية لوكال هذه ما عادتش لازمة، راهي تسهل برشا الخدمة وكل شيء. يعني بالحق نعاودها مش لازم الا باش يابليكي ولا حاجة يخمم فيه الموضوع هذا، خاطر في الاخر عندك انترنت تنجم تخدم خدمتك، تعمل لي زيفينمون تاعك، فما لي زوتي، فما برشا دي لوجيسيال وكل شيء تنجم تخدم بهم، تعمل بهم ميتينغ. فما البيو، فما البلاش زاد بلاش فلوس. حتى البريود هذه طبعا فما برشا شركات معناها كانوا عندها دي سيرفيس اللي هما بالفلوس رداهم ببلاش اللي تنجم تخدم بهم، معناها تخدم خدمتك كالكسوا في شركه والا هيك معناها كوم كلوب باش تلانسي ايفينمون ولا حاجه. يعني احنا بيدنا طور الدوله نتاعنا وهي ماشيه في انهي باش تكسر من خدمه اون ليني وباش تسهلها على العباد وباش تفهم العباد اكثر انه راك مش معناها سي بون كونفينمون ما تنجمش تخرج للشارع يعني خدمه توقف واقتصاد يطيح وكل شيء. هي بيدها ولا تشجع على الشيء هذا. وسمعت حتى اصلا معناها تو فما قضايا معناها في المحكمه وكل شيء ولاو يتعاملوا اون ليني. فما ادارات اللي باش يوليو يعطيو دي ريزولتا مثلا تاع مطالب ولا حاجه يبعثوهم اس ام اس وكل شيء. معناها ماهيش مشكله جمله حكايه اللوكال هذه. جوست نحب نزيد Très bien. الو Oui, Youssef. فما حاجة أخرى تنجموا معناتها تبروفيتيو منها اللي هما معناتها لي زاسوسياسيون واللي سوسيتي معناتها تو سكي معناتها لي ميزون جو لي ميزون كولتور وكل شيء. زاد تنجموا معناتها يعطيكم معناتها ان اسباس باش تعملوا برين ستورمينغ ولا باش تهوستيو ايفنت في لي لوكو نتاعهم ولا باش تخدموا معناتها باش تنتجريو البيرو نتاعكم غاديك. اذا مثلا باغ اكزومبل الفاكولتي مثلا ما فيهاش اسباس معناتها باش تاخذوا انسان ديدي، دونك تنجم سامبلومون تشوفوا معناتها لي زاسوسياسيون كيما جي سي كيما ما عرفتش انا لي ديفيرون سوسيتي لي ديفيرون اسوسياسيون الموجودين غاديك في الريجيون نتاعكم. وفوالا معناتها ماهيش معناتها مشكله جمله اللوكال ان يكون معناتها في اليونيفرسيتي اللي انتم معناتها عندكم فيه الكلوب دي سي. Ben, très bien. فما سؤال آخر وفات اللي هو est-ce qu'on peut recruter des personnes qui sont des anciens étudiants؟ في الحكايه هذيا مش متنجمش تركريتيهم كوم ايتون دي مومبر في الكلوب، ما تنجم تعمل معهم كيما البارتناريا كان هما عندهم اون ستارت اب ولا حاجه.
معناتها Oui. دونك كاين مثلا باغ اكزومبل احنا مثلا الياس مناعي ماهوش ممبر من دي سي، باغ كونتخ عيطنا له باش يجي يعمل لنا دي ورك شوب ودي سيسيون، معناتها ما فيها بيس، ما يقلقش. اما باش تدخل عباد ما همش ممبرز من اليونيفرسيتي نتاعك لا. Ben, très bien. Qui peut nous parler un peu des accès Quick Labs, etc., Electronic Badges, etc. شكون؟ Khaled, دونك مش مشكلة كيما تحب. نحل في الباج. دونك كويك لاب هي اون بلاتفورم ادوكاتيف تاع جوجل. دونك تلقى فيها عباره على دي كور، تتعلم كيفاش تستعمل الجي سي بي. الجي سي بي هي جوجل كلاود بلاتفورم، جوجل كلاود بلاتفورم ولا. دونك البلاتفورم نتاعهم اللي هي في الحقيقه بيونت باش تاخذ لاكسي للجي سي بي. دونك عندك كارت بانكير ولا لا كاس اسمها دونك كارت تكنولوجيك، تنجم تحط لي كوردوني نتاعك كل شيء وتاخذ $300 على طول العام. ابار هذاك فما الكويك لابس. كويك لابس كما قلنا هي بلاتفورم ادوكاتيف اللي هي $70 شهر. فالكونتر كي تكون ممبر في دي اس سي باش تاخذ لاكسي البلاتفورم هذا غراتوس، ما عندك ما تحق حتى فرانك باش تدفع. شنو فما في البلاتفورم هذا؟ دونك اي حاجه ريليتد للجي سي بي والتكنولوجي اللي تابعه جوجل. دونك تو سكي اي ويب اي حاجه موجوده هنا. دونك باغ اكزومبل مثلا هنا نحب نتعلم شويه تنسر فلو. نلقى الكورس هذا متكون من دي لاب، هي اون فيت كويست وعنده دي لاب. كل لاب كما تنجم تقول هي ستاج، لي ستاج نتاع الكويست هذا. دونك يلزمك تكمل لي ستاج الكل، تولي عندها ماك الوحده الخضراء هذيك اللي هي تسمى فاليدي باش نجم يكون عندك، باش نجم تاخذ البادج هذا. البادج هذا اون فيت هو سي ان بادج الكترونيك اللي نجم تحطه مع اللينكدين نتاعك ومستعرفين به، معناتها اللي انت كملت فورماسيون معينه في الحكايه هذيك. دونك بون انا واحد من الناس عندي 14 البادج ديجا محطوطين معناتها على اللينكدين. فوالا باش تاخذ اكسي للبلاتفورم هذايا غراتويتمون، اسمك تكون ممبر من دي اس. باغ كونتخ في الايامات هذايا فيكو فما كونفينمون وكل شيء، جوجل عامله مينا ديجيتال دايز اللي هي ان فيت دي ورك شوب اونلاين تابعين جوجل تكنولوجي. يحطوا ديجا كل يوم على لي باج نتاع جي دي جي و دي سي اس بي و اس ام يو. دونك عملوا عليهم طلة، تلقاو في لي كومونتير يحطوا لكم هكايا فورمولير تعملوه ويبعثوا لكم ان اكسي غراتوي تابع تابع السيشن وكل شيء، اكسي غراتوس للبلاتفورم. دونك اقعدوا ديما تابعوا في لي باج تاع نتاعنا باش يكونوا ابديتد وكل شيء. دونك فوالا كان عندك خليل ولا ناس حاجه جديده غادي. Ben, فما question أخرى. au fait apparemment فما شكون قاعد يعمر في الفورمولير. قال حبيت نسأل l'option هذيا شنو نجم نحكي عليها. Please tell us about what would be the purpose of your developer student club community في الفيديو this section. If you have some advices guys. بون في البيوت نتاع السؤال هذاك انه انت جوست تفسر عليه انت تحب تحلوا الكلاب، معناها شنو هو البزوان، شنو هو النيد. is it for the community, is it for the university, is it for the students, is it for you. معناها انت شنو هي الريزون تاعك، معناها في الاخر اوكي تحب تبليكي، اما شنو هو الريزون شنو هو الريزون. you highlight انه انت you will work within the university، انك you will do workshops, competition, etc. معناها try to highlight this. Yes, great. D'accord. Donc, je pense qu'on a vu un peu toutes les questions. Bon, فما سؤال زاد يحاول يسأل اللي هو bon خليل je vais juste mentionner vite fait. Tout le monde demande c'est quoi la différence entre GDG et DST.
pour récapituler, le GDG, ça, qui m'a Khalil, ça concerne la région et aussi professionals et DSI, ce sont des clubs dans les universités menés par des étudiants. والفكره شنو اللي راهو دي اس سيز ولا جي دي جيز ينجموا يخدموا مع بعضهم معناتها تو لي زيفينمون. انا ديما نقول هاكم تشوفوا فينا معناتها à tout moment on est disponible les uns pour les autres donc voilà. Donc si tu es un étudiant ou tu veux par exemple lancer un club à l'université MTA, tu as le DSC qui a des avantages. Si par exemple tu n'es pas un étudiant et tu veux rentrer dans cette communauté, tu as la communauté des GDG, donc voilà, pour simplifier les choses. Voilà. Donc est-ce que vous avez quelque chose à rajouter? جوست حبيت نزيد حاجه بالله على قال وقال على حكايه الكويك لابس. الكويك لابس يمكن الافونتاج اللي فيها بارابول للبلاتفورم الاخرين، انه مثلا كيف تقرا حاجه كيما تنسر فلو مثلا على اكزامبل، تقرا تنسر فلو على اوبن كلاس روم ولا حاجه، يعني باش تكون ديما حكايه تيوريك وكهو جوست كيفاش تنجم مانيش عارف حتى بروغراماسيون ولا حاجه، ديما كيفاش تعمل بروغرامك ديما تيوريك باش تكون. مي على الكويك لابس تنجم تجرب الحاجه اون طون ريال، يعني مثال مش عارف تبرجي سيت نتاعك كل شيء باش تجربوا لايف عندك انت، يمشي او مارش الكور اللي باش تقراها باش تجربوا فيه دي تيست وكل شيء. يعني هذا افونتاج كبير برشا بارابول لي بلاتفورم الاخرين، على خاطرهم ديما يكونوا جوست تيوريك يعني تقرا وكا. D'accord, très bien. Est-ce qu'on a quelque chose à rajouter? Bon, si الوقت me permet باش نحكي على الجوجل ديفلوبر اكسبرت. Vas-y. دونك جوجل ديفلوبر اكسبرت هو معناتها دراجون ليفل نتاع الجوجل بروجرامز. باهي هو هذايا دونك لونسي بون دوبوي اكستون معناتها هذايا سيتو معناتها سي ان بادج ولا سي اون سيرتيفيكاسيون اللي تاخذها مع عند جوجل اللي انت اكسبير في اللي معناتها في دون ان معناتها دومين بيان بريسي باغ اكزومبل ديفلوبمون موبيل ولا معناتها اي تي ماشين ليرنينغ ولا موبايل ديفلوبمنت اكسترا. دونك بروجرام تحفون على الاخر وديجا معناتها سي ايكيفالون اللي انت معناتها دبلومي من هارفارد ولا من ام اي تي ولا من معناتها من بارمي معناتها اليونيفرسيتي كبار. بون يستحق معناتها نولج كبيره برشا باش توصل له معناتها سي با معناتها نتاع نهار وليله باش تولي معناتها ان جي دي او. مي ننصح برشا العباد اللي معناتها عندها معناتها سام تكنيكال سكيلز تدخل تعمل طلع عليه على developers.google.com/community/expert. البروسيس نتاعو بون ياخذ شويه وقت. اول حاجه تعمل الابليكيشن، تعمل الابليكيشن نتاعك، بعد باش تعمل ان انترفيو with an expert from the relevant area، معناتها باش تعمل انترفيو مع كان اللي يعود اكسبير في الدومين هذاك، وبعد عندك ان انترفيو مع جوجل سبيشالست، معناتها باش تقابل ان جوجلر باش يعمل معك انترفيو كريمون. بون في تونس عندنا معناتها بريسك 4 ولا 5 جوجل ديفلوبر اكسبرت سورتو في الدومين تاع الماشين ليرنينغ. ننصح برشا عباد، معناتها انا بيرسونيلمون بديت في الكورسوس نتاع اني باش جابليك في البروجرام، وننصح العباد بالحق معناتها فيه البينيفيتس نتاعو طياره على الاخر. تاخذ معناتها ان بادج ديكسبير وتجيك دي زيفينمون نتاع كبار مع عند جوجل كيف جوجل اي او والكلاود نيكست اكسترا، وتاخذ الاكسي معناتها للجوجل، عندك اكسي للبيتا بروجيكتس نتاع جوجل، وعندك دي كولز مع جوجل تيم كريمون. Voilà. This is great. C'est motivant aussi. Yes. Super. Donc, pour clôturer, qu'est-ce qu'on peut rajouter, les garçons? Juste أنا باش نسألك يوسف.
appliquer yes انضموا خليك خالد سامحني. عايش. دونك جيت نسألك على الكورسوس تاع باش تكون جي دي او، شنو هو الكريتير لازم يكونوا عندك، وقداش النولج اللي تكون موجوده عندك باش نجم تقول انا سي بون لازمني نمشي نابليكي توا باش نكون جي دي او. بون حسب معناتها سبيسيفيكيشن اللي حاطينهم هما ان اكسبير سيتادير tu es معناتها capable de résoudre n'importe quel problème في n'importe quel معناتها في الدومين في الاريا اللي انت معناتها بوستوليت فيها. دونك هما باش يعطوك معناتها دي بروبليم اكيد سكي سور معناتها لازم تتحلها معناتها. دونك سكي سور لازم تكون ان نيفو معناتها نتاع اكسبير انه كابابل دو ريزولف نيمبورت كيل بروبليم في الاريا هذيك. ميرسي بوكو عاش. بلا نحب نزيد حاجة على قالوا يوسف، وزاد حسب ما نعرف إنه لازم معناها تكون تقريبا عندك مش عارف الحقيقة مش مثبت، ما يظهر لي يا عامين يا 4 سنين معناها موجود في لي كوميونيتي ولا تابعين جوجل، يعني تكون تابع دي اس تي ولا جي دي جي ولا حاجة، لازم يكون أكتيف كما نقولوا في رد معينة. اي كي يلزم كي معناتها ان بو دو طون باش نجم ياخذوا كونسيديراسيون لابليكاسيون تاعك. على خاطر في الابليكيشن تاع جي دي اي او فيت لازم فما ليستا لازم تحطوها نتاع les événements auxquels vous avez participé en tant que speaker, les événements que vous avez menés vous-même en tant que organizers, les trainings اللي انتم عملتوهم, un compte في الجيت هاب, et ça doit être justifié voilà, par exemple par des photos, par des articles, etc. Donc plus ou moins ce que je veux aussi rajouter à ça, كيف تكونوا actif as DSC ou JDG, là où vous allez bâtir votre disons book ou votre personnalité en tant que lead, اللي هو بشويه بشويه تنجموا بعديك تابليكيو باش تكونوا جوجل ديفلوبر اكسبرت والا tous les autres programmes راهو اللي موجودين معناتها dans le monde entier. Donc becoming a DSC lead is very interesting for everyone, العباد اللي تحب تقدم في الكارير نتاعها. Voilà. Donc est-ce qu'on a quelque chose pour clôturer les garçons? Appliquez-vous, à part appliquez-vous. لا يمكن بالحق لازم نركز على حكاية أبليكي وهذه ولو بتفادليك على خاطر علاش لا معناها خلي الكوميونيتي تكبر في تونس مقارنة بدول الأخرين. الكوميونيتي متاعنا تسمى صغيرة دونك تكبر أكثر، يولي عنا امتيازات أكثر، يولي عنا كومنتس لنا يصيروا في تونس، كومنتس سامت يصيروا في تونس. دونك بالحق افونتاج كبير ياسر خاصة العباد كما قلنا. هي الانيشيتيف هذه عبارة فيزي للعباد اللي تحب تخدم، تحب تقدم، تحب تعمل سي في مزيان، تحب تكون روحها بالباهي وكل شيء. دونك هذه فرصة بالحق ما تتفلتش بالنسبة لي. Super. Donc voilà, on a mis tous les liens les hashtags بهم dans les commentaires. N'hésitez pas à nous contacter. GDG Carthage, Women Tech Makers Carthage, GDG Benzart, Women Tech Makers Benzart, DSC Esprit, DSC Izims, هكا أنسا و DSC إزيم هدية. Ok, Izim Hadea. Ou DSC SNU. Donc, merci beaucoup pour tout le monde. À bientôt parce qu'on aura toujours des sessions live sur les pages Facebook et les canaux. Et voilà, à bientôt tout le monde. Merci, Bye guys. Merci. Bye. Bye. Bye.